Bonjour. اليوم وصلنا على leçon 4 رح ناخد فيها آخر زينزوخت كتبها بيتهوفن. زينزوخت نيميرو 4 هي بتتميز عن 3 الأولانيات. مثل ما بتعرفوا إنه انكتبوا على بويم لجوتي. البويم ألف من 2 ستروف مقطعين. بأول 3 ألفهم زينزوخت بيتهوفن. اعتمد الموسيقى الوحدي، يعني المقطع الثاني اتبع زيت الموسيقى تبع المقطع الأول. بينما بالهزينزوخت نيميرو 4 الموسيقى المقطع الأول والمقطع الثاني مختلفين عن بعضهم، يعني وسع بفكرته أكثر. وبرضو إنه هالأعمال اللي عملها الأربعة ما كيفية رغبته، يعني لبيتهوفن أشبعت رغبته لأنه اعتبرهم أعمال دون الأوبوس. من هيك حطهم work without opus WOO. رح نسمع الزينزوخت، بس قبل ما نسمعها بأول بارامتر بيقول لي écoute du lied de Beethoven اللي هي زينزوخت نيميرو 4. من كم بارتي de combien y a-t-il de parties, quelle forme a ce lied. وبيطلب مني بالنقطة الثالثة je dois battre la pulsation en suivant ce graphisme. يعني بدي أقول التيمبو، دائما التيمبو battre la pulsation pam pam. ok, et placer les nuances au fur et à mesure. كمان les nuances, le piano forte, le crescendo. Puis à l'aide des courbes de phrasé délimiter les différentes phrases. كمان بدي أقول وين بتبلش الجملة على الديكور، وين انتهت الجملة الثانية etc. Et préciser pour chaque fin de phrase، ونحدد بنهاية كل جملة إذا كانت suspensive، إذا كانت معلقة يعني بعدها تكون égal à une demi-cadence، و conclusive ختامية تكون une cadence parfaite. هذا الجرافيسم يلي هو قدامنا مؤلف من 28 mesures. أنا رح أجرب أعمل الباتمون دو لا بولساسيون بحركة إيدي اللي شايفينها بام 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 بام. نحن سي سويت والتوناليتي هي سول مينور. نبلش avec la note سي بيمول. On écoute. أكيد من أول مرة ما فينا نكتب كل شيء، لكن أنا مثل ما شفت إنه بنهاية رابع جملة كان il y a une fin de phrase demi cadence. رجع هون في بارتي البيانو بلش جملته كمان الثاني من هون. لا بس أنا بعتبر من السانك هذا نعملهم كاريور من المزور 5 للمزور 12 كمان جملة ثانية كادونس بارفيت. هيدا خلص بروميير ستروف. دوزيام ستروف بلش avec la 13e mesure. في دائما هون بلش بأنا كروز.
كمان بيوصل على المزور 20 بيعمل دمي كادونس. برجع بعيد الA سميتها A بريم demi cadence بينتهي avec une cadence parfaite. Le 27e mesure الشون بيعمل une cadence parfaite بيرجع البيانو بيعيد sa cadence sa propre cadence. هلا مثل ما شايفين الA الكبيرة في بقلبها مثل antécédent و conséquent. الانتيسيدون كان مثل سؤال مؤلف من 4 مزورات. الكونسيكون حتى لو ما كان متشابه تماما لكن اذا بدكم جواب على الانتيسيدون انتهى بار اون كادونس بيرفكت. بلشت الفكره هون الفكره الثانيه دوزيام ستروف كمان موسيقيا مختلفه عن مثل ما قلنا بالاول عن الاول بارتي لحتى نهايها بدومي كادونس. رجع عيد الA هي ذاتها مثل ما هون دي 4 بريمير ميزور انتهى بدومي كادونس عيد تماما ذات الشيء اللي هون لكن انتهى بكادونس بارفيت مثل ما قلنا ال 27e mesure والبيانو il a fait sa propre cadence بالمزور 23.